وشكون جات préparer la pâte. شوف حبيبي، شوف، بسم الله ما شاء الله. واش راكي ديري زينه؟ واش راكي طيبي؟ شيكولا. زيدوا لها حليب. هيا روحي زيدوا لها حليب هكذا. هيا خلطي خلطي، ما تحبسيش. هكاك زينه، هكاك تحبسيش. بنينه بنينه زينه. ها هذه كي اللي طيبي فيها انت اللي جات بنينه. يا يما شحال بنينه تاع اليوم. زينه لاباس؟ هيا خلطي هاك زوج يدين هكذاك زينه. هاي تبان ماشا، الله يبارك يا اخو، ما شاء الله، مفخفخه. يا ربي يا ربي. اديني banane. Banane لك، banane هاكي يا هاكي. اوب ها. لماني عند عمو وحش، عرضني عمو وحش ودوكم شوفوا وطيبت معاه. هذه كامل على جالي باش عرضني مع صحاباتي وطيبت لهم. Bye bye، بنحبكم.